مرة صاحب استوديو سألني إنه طب ليك الاستقرار المالي لشغلنا بالإبداع أو بالمجال الإبداعي من وين بيجي؟ قلت له شغلة مرة قال لي إياها mentor كنت عم بدرس معه، بيجي من قرارات ثقيلة ومزعجة أخذتها من فترة طويلة بالماضي، وهاي القرارات بتكون عادة متعلقة بإنه أنا مثلا قرر أتخصص، أنا مثلا قرر أفهم حالي وين، قرر افهم جمهوري شو هو، مين هو، شو بده. هول اللي اعملهم رح ياخذوني وقت ورح يتعبوني، رح يحسسوني انه انا رجعت للصفر لانه عم بتعلم شيء جديد وعم بظهر من ال comfort zone تاعيتي. بس اول ما اعملهم وبلش فيهم بعد شهرين 3 4 رح احس حالي بغير محل، رح احس حالي مرتاح اكثر، مبيعاتي عليت، تموضعي بالسوق واونلاين كتير تحسن، وبالتالي كل شيء رح يلحقه. فهو عن جد الاستقرار المالي ببلش من خطوات مزعجة نوعا ما، لا إلي شخصيا كصاحب business ولا ال structure اللي أنا ماشي فيها، ولكن مع الوقت حتمشيني أو حتاخدني على محلات أنا عن جد حابب أوصل لها.